هذه هي ابراج موسكو سيتي. تعتبر موسكو سيتي هي المركز التجاري لمدينة موسكو. شوفوا لي هاي الاجواء بهذا المول الجميل. هسه وصلنا مطار موسكو وراجعين للبيت، وهذه نظرة عامة على مطار موسكو. هاي هي الاجواء. هسه وصلنا موسكو سيتي، وتعالوا نشوفكم الاجواء. هذا مول موجود بموسكو سيتي، تشوفون هاي الابراج. هسه هم راح اطلع اصور لكم اياها. تعتبر موسكو سيتي هي المركز التجاري لمدينة موسكو. شوفوا لي هاي الاجواء بهذا المول الجميل. هذه هي ابراج موسكو سيتي. هسه وصلنا مطار موسكو وراجعين للبيت. وهذه نظرة عامة على مطار موسكو. هاي هي الأجواء. وهسه رجعنا سراتوف، يا الله من بعد سفر طويل. وهسه وصلنا للبيت. ان شاء الله عجبتكم الجولة بموسكو، ولهنا وصلنا لنهاية الفيديو. اتمنى عجبكم هذا الفيديو، سووا لنا لايك واشترك بشتك، وانتظرونا بفيديوهات قوية بروسيا، وان شاء الله اروح لكم الاكثر من مدينة واصور لكم هواي اجواء هنا بروسيا. لكن لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة، واي سؤال او استفسار يخص الحياة والدراسة في روسيا اكتبوا لي اياه بالتعليقات. ومع السلامة، تحياتي لكم اخوكم محمد الظالمي.